تمجد لا إله إلا أنت نور يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين كلمة تمجد لا إله إلا أنت نور يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين كلمة تمجد لا إله إلا أنت نور يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين